إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. ما البابلية في صفاء مزاجها والشرب بين تنافس وسباق، والشمس تبدو في الكؤوس وتختفي، والبدر يشرق من جبين الساق، بألذ من خلق كريم طاهر قد مازجته سلامة الأذواق. فإذا رزقت خليقة محمودة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق. فالناس هذا حظه مال وذا علم وذاك مكارم الأخلاق. فالناس هذا حظه مال وذا علم وذاك مكارم الأخلاق. والمال إن لم تدخره محصنا بالعلم كان نهاية الإملاق. والعلم إن لم تكتنفه شمائل تعليه كان مطية الإخفاق. لا تحسبن العلم ينفع وحده ما لم يتوج ربه بخلاق. كم عالم مد العلوم حبائلا لوقيعة وقطيعة وفراق، وفقيه قوم ظل يرصد فقهه لنكيدة أو مستحل طلاق. يمشي وقد نصبت عليه عمامة كالبرج لكن فوق تل نفاق. يمشي وقد نصبت عليه عمامة كالبرج لكن فوق تل نفاق. يدعونه عند الشقاق وما دروا أن الذي يدعون خدم شقاق. وطبيب قوم قد أحل لطبه ما لا تحل شريعة الخلاق. قتل الأجنة في البطون وتارة جمع الدوانق من دم مهراق. أغلى وأثمن من تجارب علمه يوم الفخار تجارب الحلاق. ومهندس للنيل بات بكفه مفتاح رزق العامل المطراق. تندى وتيبس للخلائق كفه بالماء طوع الأصفر البراق. لا شيء يلوي من هواه فحده في السلب حد الخائن السراق. وأديب قوم تستحق يمينه قطع الأنامل أو لظى الإحراق. يلهو ويلعب بالعقول بيانه فكأنه في السحر رقية راق. في كفه قلم يمج لعابه سما وينفثه على الأوراق. يرد الحقائق وهي بيض مصع قدسية علوية الإشراق، فيردها سودا على جنباتها من ظلمة التمويه ألف نطاق. عريت عن الحق المطهر نفسه فحياته ثقل على الأعناق. لو كان ذا خلق لأسعد قومه ببيانه وإراعه السباق.